اطلع المسواق وارجع لكم. هذني المجرات ما فرغتهن لانه لازم فيتامينات هم الها، هذني ما فرغهن، فهذا الفوق كافي عليها. ثلاجة الاحلام. وهذني جبتهن، الكباسة جبت لهي هاي 5. وهاي number 1. اليوم كلهن اصفط لهي هنا على مود نونة. اليوم نسوي له مفاجأة حلوة. لا تصيحين ثلاجة، لا تصيحين. وهاي اليوم نونة شوف والله اسوي لها هاي المفاجأة. شو تسوي؟ هاي VIP. اليوم تتونس نونة عليهن. خل تسر عيني، خل تسر وتاكل العافية ان شاء الله. بنيتي الحبابة الحلوة، ايش عندي غيرهم اني؟ كل ساعة دازت لها ب1000 2000، خلي اني اجيب لها، اني مو امها. هاي باكيتين من هاي لانه هي تحبها هواية، كل ساعة تدز من عده. هي تحبها كلش طيبة. هاي بيها فستق. هاي يسموها ثلاجة الأحلام. ودللي يا نونة يا حبابة، اليوم أخليك تصعد السكر عندك. وهاي اللوخ، يلا خلينا نفتحها منه عادي. نونة تستاهل اتعب لها، لأنه حبابة والله العظيم حتى تبوس جوا رجلي، تقول الجنة يمك يوم تصلي تدعي لي، تنام على السجادة ساعات وتدعي لي، فدوى لقلبها. ربي يحفظك نونة، هاي قليلة دا اسوي لك اياها. يوم السكر صاعدة صاعدة ما بيها مجال. وهذا بسكت ابو الفراولة. كلش طيبة، هي تحبها تدز من عندها. دورات ما تتعشى، دورات ما تتعشى تدز من هاي، فاني اعرف هي شنو تحب فاجيب لها.